السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي محبي فتح حسن وقناة فتح حسن. كالعادة إخواني أخواتي، ليلة سعيدة لكل أخوات والإخوان الذين لازالوا ينتظرون رؤية الفيديو على قناة فتح حسن، ويصبح وتصبح على خير كل صديق وصديقة خلدوا للنوم. إخواني أخواتي، قبل ما ندوزو الكورسة ديال غدا إن شاء الله نهضرو شوية على الكورسة ديال اليوم، وكنهني كاع الإخوان والأخوات اللي استفدوا من التحليل ومن لا كومبينيزون اللي عطينا، واللي خداو لوردر ديال التيرسي، والناس اللي خداو يعني إلا لعبوا على الطريقة اللي عطيناهم والتحليل اللي عطيناهم، راه كاين الناس اللي يقدروا يديو اوردر اليوم ديال الكينتي. علاش؟ لان لا كومبينيزون ديالنا فيها اوردر ديال التيرسي. منين سالينا التحليل ديالنا هضرنا لكم على النف، وعاود ملي كنا كنقولوا لكم لا سيليكسيون هضرنا لكم على النف، قلنا لكم الاخوان الله يجازيكم بخير، خصوصا هذا النف هذا ما تفرطوش فيه. هادشي علاش كنقول الاخوان والاخوات دائما يتصنتوا للتحليل مزيان ويعطيوه خط ويعطيوهم خاطر، يعطيو التحليل الخطر ديالهم. وهضرنا على الان، قلنا راه على سيبورتا هاد لوطو بويت اللي عنده والبيناليتي راه يقدر يكون فلا ريفي. دونك يعني الناس اللي عرفت تاخد تحليل بالمنطق وبالعقل. كنجاوبك اخويا، راه او ميم طون كنجاوبك على السؤال ديالك وعلى الهضره ديالك اللي قلتي في الميساج اللي خليتي في اليوتيوب. انا كنجاوبك، كنمرر لك الميساج بطريقتي انا، ما كنمروش لي زابوني كاملين، ولكن كنمرو لك انت. خص يكون راسك خفيف الشريف، ما يكونش راسك ثقيل. وإلا بغيتي نلعب لك انا راك عارف الطريقه كيفاش دايره باش نلعب لك انايا. بون، رجعوا خوتي للتحليل ديالنا. قلت لكم على اي الاخوان ديالنا كالعاده، لي زابوني ديالنا اللي طلبوا لنا تيرسي اليوم راح نعطيناه ليهم كالعاده، وداو تيرسي اوردر وبالصحه والراحه ديالهم. وبالنسبه للاخوان لي زابوني اللي معايا في القناه واللي متابعين القناه ديال فتح حسن، راه اغلبيه ديال الاخوان اليوم توشاو لاكيس، وكنقول لهم بالصحه والراحه. وكنشكركم على لي ميساج اللي كتصيفطوا ليا في البريفي في الواتساب، وعلى التشجيع ديالكم. كنقول لكم شكرا خويا بزاف، ورا نتوما بالتشجيع ديالكم اللي كتخليونا نزيدو نقلبوا ونبحثوا، وكنتمنى دائما انكم تكونوا رابحين. والاخوان اللي ما حالفهمش الحظ، سواء لي زابوني اللي معايا او لي زابوني ديال القناه، كنقول لهم وكنوعدهم بان راه يكون خير، وغادي يكون خير ان شاء الله. دونك بالنسبه لا ديرنيير مينوت ديالنا اليوم عطيناكم 10 تكلاسات دوزيام، يعني ما خدلاتناش الحمد لله. وبالنسبه لابواط انوار ديالنا عاود في نفس الوقت عطاتنا 16 وال10 وال15 وال8، دونك عطاتنا ال10 وعطاتنا ال8، وهما اللي خلصوا بالنسبه للتيرسي. اذا لابوط نوار كانت مزيانه، لا ديرنيير مينوت كانت مزيانه، لا كومبينيزون كانت مزيانه، التحليل كان مزيان الحمد لله. القناه دائما كتألق يوم عن يوم، وهذا بالفضل ديالكم وبالفضل ديال المسانده وديال التشجيعات ديالكم. ولهذا كنزيد نكرر وكنلح عليكم دائما اخوتي بلي لايك
لي لايك، الله يجازيكم بخير. واللي اول مره كيشوف القناه ديال فتحي حسان تيرف يبارك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا لنا كل جديد. كما انني كنشكر كاع لي باريور اللي متابعين القناه داخل وخارج ارض الوطن. اي جو باس مي salutations aux parieurs du monde qui encouragent notre chaîne فتحي حسان تيرف. دونك اخواني غادي ندوزو للكورسه ديال غدا ان شاء الله اللي غادا تكون في سان كلود. هاد الكورسه اللي غادا تكون في 2400 كورد اغوش. فيميل مال هونغر دي بوليش اي بولان اللي عندهم 4 تيران طري بينيبل كما قلت لكم البارح. علينا باش نقلبوا على لي ناجور، على الفخاره اللي كيعجنوا الغيس. اللي كيعرف يعجن الغيس راه غدا غادي يكون في لاريفي. بون غادي نقولوا بسم الله وغادي نبداو في التحليل ديالنا، وغادي نبداو بالرقم 1. هذا سيتان مال عنده 4 سنين، وهما راه كاملين عندهم 4 سنين. الرقم 1 لو نيميرو 1 عود فحل جينيتور عنده 4 سنين. هاد العود هذا الميتريز لا ديستانس، يعني 2400 كيدقها، ولكن ما عمرو دارها في هاد التيران هذا، لان اول مره غادي يجري في هاد التيران. بالنسبه ل 2400 اول مره غيديرها في هاد التيران، مي هو ديجا دار 2100 في التيران هذا، ولكن 2400 اول مره غادي يديرها فيه. هذا كيعجبو التيران بينيبل، يعني التريلور كيعجبو. المشكل ديالو هو بيناليزي دو 3 كيلو، وعنده لو توب ويت، يعني هو اللي في الراس ديال القائمه عنده لو توب ويت هز تقل. مي راكب عليه سوميون كما كنعرفو سوميون. الى خرجو من هاد لو توب ويت وتحمل ديك 3 كيلو ديال البيناليتي، راه غادي يقدر يكون بارمي لي 5. مي انا غادي نغامر عاوتاني، ما غاديش نحطو في لا سيليكسيون ديالي، مي غادي نحطو بارمي لي سيربريز. انا غنحطو في لي سيربريز ديالي اونتر بارونتيز ما بين قوسين كالعاده، ما غنحطوش في لا سيليكسيون. وانتوما كالعاده راكم عارفين القاعده، دائما الرشان، واللي عنده الكبده وباغي يدخلو لا سيليكسيون اهلا وسهلا، والله يجيب له التيسير والله يسخر ليه. غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 3 نيميرو 3. هذا مال دو 4 تا هو جينيتور عود فحل، عنده 4 سنين. دار هاد المسافة في نفس التيران نهار 5 في شهر 11 2019. جا تروازيام، كانت عنده اون فالور ديال 39. تا هو الى بريسي لو تيران اللور، كيعجبو التيران اللور وكيدير هاد لا ديستونس هادي. ملي شي شويه عنده امبيطون خسرو هو ديك لاكورد 14. مي لا فالور ديالو بقات ستابل، متحركاتش، بقات 39. دونك هاد العود هذا خصنا نردو منو البال ونحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور
une bonne place. Pour une bonne place. واحد الفصيل زوين الاخوان، انا غنزيد شويه في التلفازه الله يحفظكم. قبلوه من عندي ان بتي كادو. بون هادي واحد المقطع ديال مسناوي يا سلام. غادي ندوزو اخواني اخواتي الرقم 5 النوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 5، حتى هو مال، حتى هو عنده 4 سنين. هذا الديبيت اول مره غادي يدير هاد التيران، وفي نفس الوقت اول مره غيدير ان كينتي. عنده ان فالور هونديكاب غيبدا بها هي ديال 38.5، يعني بدا ب 38.5. كنظن نقصها عليه شي شويه. غير هو عنده لابتيتيود التيران لور، يعني كيعجبو التيران مغيس، وحتى في المسافه عاوتاني كيتقنها، يعني كيتقن المسافه، كيتقن التيران لور. عنده ان بون كورد مركب عليه ان بون جوكي اللي هو ديميرو. المشكل اللي عنده هو ديك 38.5 اللي عطاه الهونديكابور باش بدا، يعني بحال خايف منه باش غادي يبدا ب 38.5، يعني بحال الهونديكابور خايف منه باش عطاه هاد لا فالور هادي. مي غادي نغامرو بهاد العود هذا، وغادي نحطوه كيف ما هو مشخوش منه لو هونديكابور عطاه 38.5. حنا غادي حتى حنا غنقصحو الكبده ديالنا شويه، وغنغامرو بهاد العود هذا، وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا باش يدبر علينا، يعني يقدر يخلصنا مزيان. ونتمناو انه نتمناو انه يكون بارمي لي طروا كاع. وغدا ما كاينش تيرسي، دوماج. غدا ما كاينش تيرسي، كاين غير الكينتي. على اي غنحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ننتقلوا اخواني اخواتي للنوتر النيميرو اللي هو الرقم 6، لو نيميرو 6. هذا هونغر عنده 4 سنين بحال خوتو. 1-2 في هاد التيران، في هاد المسافة هادي. يعني دار 2 كورسات في هاد المسافة، في هاد التيران جا في وحدة. لا ديرنيير كورس جا فيها 12 لو 22/11/2019، باردون، افيك لا فالور هونديكاب ديال 38، و لو بوا ديال الجوك ديالو كان 60. اليوم لا فالور ديالو بقات ستابل، ديك 38 ما تحركاتش. بالنسبة للجوك غيكون عنده 57 كيلو، سيتادير ناقصالو 3 كيلو من الجوك. كيحب تيران لور، الى بريسيلو تيران لور كيعجبو، دونك وركب عليه ان طري بون جوك اللي هو معروف بودو.
دونك هاد لو 6 هذا كنتمنى انه يكون غانيون، علاش لا؟ دونك انا غادي نحطو اون هو في لا سيليكسيون ديالي، غادي نعطيه مرتبه مزيانه في لا سيليكسيون ديالي، وبوركوا با كاع نعطيه لاكان، علاش لا؟ وكنتمنى انه ما يخذلناش وفعلا يكون غانيون، علاش لا؟ او لا يكون في لو جيم لي غانيون. غادي ننتقلوا اخواني اخواتي محبي فتحي حسان وقناه فتحي حسان النوتر كونكيرون اللي هو غيكون الرقم 7 لو نيميرو 7. هاد لو نيميرو 7 هونغر تا هو عنده 4 سنين، دار كورسة وحدة في هاد التيران في نفس المسافة، جا فيها يعني 1/1. عنده اون بتيت رونطري لأن تقريبا من 22/11/19 ما جراش، وكانت هاد لاكورس هادي هي اللي كنهضرو عليها تبلاصة فيها، كانت كان دار فيها تروازيام، كان غادي بلا فالور 35 إدمي يعني 35.5، وكان الجوك فيه 57 ونص. اليوم لا فالور هونديكاب ديالو بقات هي هاديك انشونجابل، مي عندو 54.5 في الجوك، يعني بالنسبة لو بوا ديال الجوك نقص. هو في الحقيقة هو بيان بلاصي على لو نيميرو 6. إذا جينا نشوفو نقارنو بيناتهم من واحد الناحية هو بيان بلاصي وعندو افونتاج على لو نيميرو 6، مي غادي نتيقو حنا في بودو ونسبقوه عليه. علاش؟ لانه تا هو عندو اون بتيت رونطري ما جراش من 22/11/2019، سيتادير بريسك تقريبا واحد 4 شهور ونص ولا 4 شهور و20 يوم، ولا يعني رقم الشهور. دونك ماشي مشكل، يقدر يديباسي، يقدر يكون كان كيتريني بيه مولا، لان بحال هادو ديال البلا ما عندهمش مشكل، راه كيلعب اللي كيبقى عام ونص ما كيجريش، ونهار كيجيبوه كيبلاصي ولا يقدر يضرب الراس، ولا علاش كيكونوا كيترينيو بهم، ماشي بحال الكروسه صعيبه شي شويه. الكروسه ديال العود راه ما جراش غير شهرين ونص، راه ما خصكش تلعبو الا كان شي تيران بلا شي عروبيه ولا بون. غادي ننتقلوا لنوتر كونكيرون اللي غيكون ان شاء الله هو الرقم 8 لو نيميرو 8. هاد الكونكيرون هذا نانا عودة فمال عندها 4 سنين، 2/2 سور سو باركور. هاد الباركور هذا يعني 2/2 سور سو باركور، وفي نفس التيران تا هي كتحب الغيس لولور، بيناليزي دو 5 كيلو. دوماج. عندها اون بون كورد نيميرو 2 لو 22/11/19، حيت هما كانوا جراو مع بعضهم، عندك هي عندك 6 عندك لو 22/11/2019 ضربتهم كاملين، جاتي في الراس بلا فالور 30، كانت عندها لا فالور 30، والبوا الجوك كان عندها 58 ونص. اليوم غتجري بلا فالور 35، يعني عندها 5 كيلو دو بيناليتي، غتجري بلا فالور 35. وهاد لا فالور 35 ماشي اول مره غتجري بها، راه جرات بها الكورسه اللي فاتت، كانت عندها رونطري
جو بونس كانت دارت 6 ولا 7، ولكن يعني دارت بها انيسي. ربما تسيبورتيها. علاش؟ لان راه عندها تقريبا 4 كيلو ونص ناقصه في لوجوك، يعني كاين واحد شويه ديال كما كنقولوا الكفات، بحال الكفات على يتقادو. غير هي عاوتاني عندها واحد القضيه اخرى، راه اول مره غدير ان كينتي، واخا غادا تجري مع لا جينيراسيون ديالها، وهذا اول مره غادا دير ان كينتي. ولكن رغم هادشي كامل اللي قلنا، راه هاد العوده هادي تقدر ندخل في لا كومبينيزون ديالنا، وغادي ندخلوها، ماشي تقدر، غادي ندخلوها لا كومبينيزون ديالنا، لانها حتى هي تقدر تعطينا الفلوس. وبالنسبه حنا كما كنعرفوا بان العودات كيكون عندهم شويه لابتيتود، كيتحملوا شويه ديال الثقل وكيتحملوا المسافات الطويله. علاش؟ لان العوده كتنفس، ماشي بحال العود. اذا غادي نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا، ونتمنوا انها تكون بارمي لي 5 ان شاء الله، وما تخذلنا شيء. حنا كنحاولوا ما امكن اون شارج دلارجون، نقلبوا على شويه الفلوس. غادي ننتقلوا خواتاتي، خوتي، محبي فاتي حسان وقناة فاتي حسان، النوتر كونكيرون اللي غادي يكون هو الرقم 9، لو نيميرو 9. هذا هونغر عنده 4 سنين تا هو، ما عمرو دار هاد لابيست هادي، اول مره غادي يبدا فيها في 5 كيلو. مي المسافه ماشي اول مره غيديرها، دار 2400 في دي زوتر تيران، وكيتبلاصة في المسافة. عنده اون بون فالور اللي هي 35، وعنده ان بون بوا دي جوك، وعنده ان بون جوك اللي هو غايو. لو سول بيمول اللي عنده هو انه من 20/10/2019 ما جراش، تقريبا 5 شهور. مي كما قلت لكم، بالنسبه لهاد الخيل هادو ديال البلا، ما كنظن ما غيكونش عنده مشكل، لان ماشي غيشدو مولا وغيحطو في الكولي يبقى يعطيه ياكل. راه ماشي حولي ديال العيد كيعلفو العجل غيخرجو للكورني تذبح باش ناكلو حنا اللحم ديالو. يعني راه الا خلاه في الكوري وبقى غير كيعطيه الدواء ويعطيه الماكله وهذا راه غادي يخسر، يعني غادي يغلط. هذا عاد خصو عاوتاني ريجيم، وخصو يحرق بيه، وخصو يدير البحر ولا الرمله، فهمتي؟ دونك راه واخا يكون مثلا 5 شهور ولا 6 شهور ما جراش، راه ضروري من لونطرينمون، يعني باش كتبقى عنده اللياقه ديالو. اذا هاد التسعود هذا رغم هادشي اللي قلنا عليه كامل، غادي ندخلوه لا سيليكسيون ديالنا، وغادي نديرو الثقه في غايون كالعاده، وغادي ندخلوه لا سيليكسيون ديالنا، ونتمناو انه يكون بارمي لي 5، بوركوا با، ولا يكون قدام كاع ديرنا شي بلاصه زوينه يكون بارمي لي 3، علاش لا؟ نتمناو. غادي ننتقلوا اخواني اخواتي للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 11، لو نيميرو 11. هاد 11 هذا هونغر عنده 4 سنين. هذا ما عمرو تا هو دار هاد الطيران بحال النف. دار واحد لو سيكسي مؤخرا، تبيناليزا عليه ب3 كيلو، يعني خدا 3 كيلو دو بيناليتي من عند لو هانديكابور. غادي يخرج
ب34 دو فالور في هاد الكورسة هادي. مي عنده ان بون بوا بالنسبة للوجوك، حتى هو ناجور. هاد ال11 هذا ناجور غياس فخار، تا هو كيصاوب داكشي ديال الفخار، كيعجن الغيس. يعني الام لي تيران بينيبل طري لور واللور. دونك هاد لو 11 هذا غادي نحطوه في بارمي لي سيربريز ديالنا، وغنديروه بين قوسين ان شاء الله. كالعاده ملي غنحطو لا سيليكسيون ديالنا غيكون بين قوسين بارمي لي سيربريز. غادي نحاولو ما امكن ندوزو ان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 12 لو نيميرو 12. هذه حتى هي نانا فمال. ومن هذا المنبر كنشكر ونحيي كاع العنصر النسوي اللي معنا في القناة ديال فاتحة سانتيرف، واللي كيشجعوني ويشجعوا القناة. كنقول لهم شكرا خواتاتي على الدعم ديالكم وعلى السند ديالكم ليا والقناة. كما كنشكر باقي جميع من يساهم في دعم القناة. دونك قلنا هاد لودوز هذا راه ستي نانا فميل عندها 4 سنين. دارت هاد لا ديستونس في هاد التيران مرة وحدة، تبلاصات فيها جات كاتريام. كانت هادي تا هي في لو 22/11/2019. لو هونديكابور دور معاها واحد شوية، نقص ليها واحد نص كيلو يعني راه ما باينش، مي ستان جيست من لو هونديكابور. عندها ان بون بوا دو جوك. لو سول بيمول تا هي اللي عندها هو انها بحال اللي هضرنا عليهم قبيله، حيت هما تقريبا داروا كورسه وحده وكانوا وقفوا كاملين، بحال غتقول كان لافان ديال الميتانغ. حتى هي وقفت 5 موا تقريبا. مي كما قلت لكم بلا ما نزيدو نعاودو ونطولو، راه كيكونوا كيترينيو بهم مالغري انهم ما كيبقاوش يجريو. دونك اتونسيون بالنسبه لهاد العوده هادي. هاد العوده هادي اتونسيون اتونسيون. علاش؟ لان هاد لو نيميرو هذا عندنا في ليكار، والعوده مزيانه اون باطو طابلو، ناقصين ليها نص كيلو في لا فالور. لو بوا ديال الجوك مزيان، عندها لابتيتود للتيران لور. بوركوا با ما تبلاصاش؟ علاش ما تجيش تروازيام كاتريام سانكيام؟ بوركوا با؟ نتمناو غنثيقوا فيها وغندخلوها لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. اذا غادي ندوزو لو ديرني كونكيرون اللي عندنا في البحث ديالنا في التحليل، واللي غادي يكون هو الرقم 14 لو نيميرو 14. حتى هي عوده نانا عندها 4 سنين. حتى هي دارت كورسه وحده في هاد التيران هذا، تبلاصات فيها 12. كانت هاد الكورسه نهار 16/10/2019. كانت غادا بلا فالور 30، وكانت غادا بان بوا ديال 60 كيلو بالنسبه للوجوك. تهلا فيها شويه لو هونديكابور، ضربها بواحد 3 كيلو دو بيناليتي. مي دابا عندها ان بوا تري فافورابل بالنسبه للوجوك. داك النهار اللي ضربت دوزيام كان الجوك ديالها فيه 60 كيلو. دابا الجوك هي اللي غتركب اللي غادا عليها فيها 52 كيلو، سيتادير 8 كيلو ديال لا ديفيرونس، مع 3 كيلو دو بيناليتي حيدها من
حيدها من 8 سيتادير كتبقى، يعني كاين واحد لا ديفيرونس، واحد الفرق، يعني كاين لافونتاج. غير المشكل ديالها هادي، هاد العودة هادي كون كانت غادا تجري في الدوزيام ايبروف كانت غتكون احسن، كان غيكون عندها افونتاج كتر من دابا. مي مالغري سا غنحاولو نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص، نظرا لهادشي اللي قلنا غادي نحطوها بور اون بلاص، بور اون كاتريام سانكيام بلاص، ونتمناو انها دير حسن. دونك الى هنا اخواني اخواتي محبي فتح حسان وقناة فتح حسان، نكون قد انتهينا من التحليل ديالنا الكورسة. كاينين دي زوطر شوفو ولا اللي ما هضرناش عليهم في التحليل، لان الكورسة راه مفتوحة على جميع الابواب. يقدروا يكونوا فيها دي سيربريز، و بارمي هاد لي سيربريز هادو ان شاء الله غادي نشوفوهم في، من بين هاد لي سيربريز اللي ما هضرناش عليهم غادي نشوفوهم بين القوسين اللي هضرنا عليهم ان شاء الله. دونك غادي ندوزو خوتي لا سيليكسيون ديالنا، لان لابواط نوار باقا ما واجداش عندنا، غادي نخليوها ان شاء الله بحال اليوم حتى نعطيوها لكم ان شاء الله مع لا ديرنيير مينيت الا كتاب. والا كانت عاوتاني شي سيربريز بحال ديال اليوم اللي قلنا لكم ديال السويفي، ربما عاوتاني يبان ما يبان في الكورسين ان شاء الله ياك. وغادي نعطيوكم الارقام ديالنا ديال لابواط نوار كما قلنا ديال العلبة السوداء ديال قناة فتح حسان. وغادي نزيدوكم معاه ان شاء الله ان ديرنيير مينيت اولا شي شوفال اكومبانيو ولا كتاب. و اون ميم طون الا كانت شي مفاجأة عاود بحال اليوم راه حنا غادي نقولوها لكم، وباش نعاونوكم كالعادة. وكما العادة راه كنتمناو لكم دائما الرباح والتيسير، وكنحاولوا ما امكن انكم ما تخسروش من جيبكم، تخسروا من عندهم وتاكلوا معاهم شي شويه الى ان يحين الوقت باش يضرب بنادم شي قرمومه اللي هي صحيحه. اذا غادي ننتقلوا لا سيليكسيون ديالنا اللي غادا تكون كالاتي. هي هادي 6 7 8 12 9 14 3 5. أعيد 6 7 8 12 9 14 3 et 5. أعيد 6 7 8 12 9 14 3 و5. بالنسبة لي سيربريز ديالنا غادي تكون جوج والواحد والحداش، جوج والواحد والحداش. الجوج ما هدرناش لكم عليه، مي ها هو بين قوسين. الاخوان اللي كيرشوا ما فيها باس، ما تفرطوش فيهم، رشوا بهم النور الله يرحم الوالدين، ربما واحد منهم يقدر يخلق لنا شي مفاجأة، وعلاش لا يكونوا جوج منهم في المفاجأة. اذا إلى هنا إخواني أخواتي كنكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا ومن لا سيليكسيون ديالنا. وكالعادة دعواتكم لفتح حسان وتشجيعكم للقناة فتح حسان بلي لايك ولا ديفيزيون ديال لي فيديو ديالنا مع لي زامي ديالكم، واللي اول باش تاهما بدورهم يشجعونا ويشاركوا القناة مع الاصدقاء ديالهم. واللي اول مرة كيشوف القناة ديالنا كالعادة يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا لنا كل جديد. وليلة سعيدة، وكنتمنى لكم التوفيق والرباح، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.